Hi guys، شلونكم؟ ان شاء الله انتم بخير. طبعا الفيديو حيكون عن تقديمي للجامعة. حاليا احنا هسه بغمرها، لان انا جامعة شوي ابعد، يعني انا مركز سماوة، فلازم اروح على رميثة على مود اروح لجامعتي. فشنو حقدم على كلية تحليلات في جامعة المثنى، بس موقعها وين صاير؟ برميثة. اسمها علوم التحليلات. وهاي ورقتي مال التقديم. فيعني Hi guys، شلونكم؟ ان شاء الله انتم بخير. فيديو حيكون عن قبولي في الجامعة واول يوم جامعة بنفس الوقت. طبعا باكر هو اول يوم بالجامعة، يوم اثنين. شوية احس بتوتر. مبدئيا هو انطونا دراسة. انا استغربت انه بعدنا احنا اصلا ما مداومين وباكر اول يوم وانطونا الدراسة. راح افرجيكم. Okay، هسه راح اراويكم انه هاي بجهازي القديم. حرفيا دراستنا اللي طوناها كلها بالانجليزي، وانا اول ما شفته انصدمت. Oh my God، قاعد تمطر والوضع هنا كارثة. تخيلوا هاي عندنا هاي الدراسة كلها باللغة الإنجليزية. والله الموضوع يعني حيل كارثي ويصدم. بس هو مبدئيا احنا الحين مجال طبي، ما اعرف، بس اول يوم ان شاء الله يكون احسن. مبدئيا انا ما جبت شي، هو انه احتياطي انه انا احتاج دفتر. جبت هذا الدفتر وكتبت فيه اول شي تحضيرنا، بس انه بعض اجهزة المختبر اللي حناخدها ان شاء الله باكر. مبدئيا انا حفظتهم بس حفظ، ما حفظتهم املاء، يعني بعد علي الاملاء. هم صوتي شوية مريضة، فصوتي من يعني منبوح أو شي يسموها. المهم هاي ثاني شي جبته اللي هو ال clips مال الأوراق أو اللي شو يسمونه هذا نحط فيه، نسيت، المحاضرات المستنسخة. يعني يجنن من هنا، هاي كلش عاجبني، في ألوان وهم على وردي. شوفوا، وجبت بعد اشتريت اللابكوت هم. هذا شوفوا، جبت هذا وياه. مبدئيا أنا مو تحليلات مرضية، يعني شغلتي إنه أسحب دم، فهذه قلم على شكل إبرة جي. وهيش طلعت الحدة مالته، كلش يجنن. حبيت كلش هواية، يعني أحسه وي تخصص مالتي. وهذا لابكاتي آخر شي. I love you very much. ف yeah guys، طبعا هذا الفيديو، وباكر ان شاء الله حصور اكثر شنو وين جامعتي، شلون شكلها وكل شي ان شاء الله. نين ثاني شي حراويكم ستايلي اللي حلبسه باكر. طبعا كان عندي ستايلين براسي، واحد حيكون رسمي وواحد cute، بس اخر شي اختاريت اني حلبس ال cute وما حلبس الرسمي لاول يوم. يعني اول يوم حنكون هيك يعني كيوتات، وبعدين ان شاء الله البس الرسمي. بس هو مبدئيا هو شيء يعني انا يعني كلش عاجبني، والجنطة مالتي وردي، حجابي وردي، حيكون حدعي وردي، يعني اشي يجنن. هسه اراكم هذا كله. هذا هو ستايلي اللي راح البسه باكر. هنا عندنا هذا عطري المفضل، وهاي المكياجي كله على وردي، هنا جنطتي الوردية. و yeah، طبعا اني دوامي يبدي من الساعة ب12:30، فإن شاء الله باكر نروح الساعة ب12:30 ونخلص الساعة ب3:30. ف yeah، بس هذا، إن شاء الله باكر نكمل. طبعا guys، هذا شكل ستايلي النهائي. ايه، guys، مبدئيا المفروض بابا يجيني، بس بابا تأخر والسيارة حتوصل. لازم امشي. انا لابسة هذا الكعب، فما اعرف شلون راح امشي هسه. جاي هذا اللوكرات، انا هذا رقم 77. guys، طبعا صار الليل، بس انه هاي اجواء جامعتي. مبدئيا انا ما قدرت اصور شيء، لانه ما اقدر اصور بالمحاضرة، خاف يصيحون علي او شيء، يعني اتفشل قدام الطلاب وهيج. فبدال ما اتفشل وهيج، انا يعني قررت انه ما اصور. ونرجع احكي لكم الصار، انه حرفيا هناك كل شيء حلو، كل شيء لطيف، وكل الاساتذة حبابين. اخذنا فسلجة واخذنا حاسوب، يعني انا كلش ما اكل حاسوب، بس يعني جاي نتعلم من استاذ حيل حال حال، يعلمنا من الصفر وبس هيك. صار الليل، دوامنا مسائي، يمكن نحاول بعدين صباحي، بس انا عاجبني يعني انه هيك محاضرات خفيفة لطيفة وكل شيء حلو، يعني احلى مساء احلى من صباحي. شو انه اجينا العصر حرفيا، وهسه شوف الجو، الجو حلو بارد. هسه راح نرجع لهنا الساعة 7، لأنه الجدول تغير، صار دوامنا من 2:30، وأكو مرات نرجع ب5، مرات ب4، حسب إحنا ومحاضراتنا.